بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالحكماء الحلقة الثالثة والممتعة من سلسلتنا Paintings Mysteries أو أسرار اللوحات، حيث كما اعتدنا الحكماء من خلال هذه اللوحات نستخرج الأمراض كحكماء، وهي يعني سلسلة ممتعة. شخصيا استمتعت بها وأرجو أن تستمتعوا بها كذلك. لا تنسوا الاشتراك والحكماء في القناة وتفعيل الجرس، وكذلك الضغط على زر لايك. أوكي حكماء، فلنبدأ على بركة الله. اليوم اخترت باثولوجي أو مرض كان شائعا كثيرا ما بين القرن الثامن عشر القرن التاسع عشر، وللأسف زاد رجع في أوروبا. ما عندوش واحد 5 أوكي. فنبدأ على بركة الله. ركزوا الحكماء معايا مليح في التصويرة هذه. Donc, et elle peut révéler notre pathologie d'aujourd'hui. OK? Stay focused. إذن الحكماء كما قلت لكم، هذه هي عبارة عن صور أوكي مستقاة من كما قلت لكم القرن الثامن التاسع عشر حتى القرن العشرين و18 19 20 ليسونسيال. هادو هما القرون الثلاثة اللي كان شائع فيها المرض بزاف. شوفوا هنايا معايا مليح التصويرة هذه، يعني ركزوا مليح. قلت لكم ديما العين تاع الطبيب او العين الحكيم ليست كعين عاديه، لذلك ركزوا معايا مليح في التصويره هذه. شوفوا مليح مع رجليه، شوفوا مع وجهه، شوفوا مع يديه. اوكي تري بيان. نكملوا مع بعض. هنايا سي كريستوف كولومبوس اللي اكتشف القاره الامريكيه. هنا حبيت سي افيك سون فيس مع بنو. هنايا كيفاش ليسونسيال هنا زعما بركة البابا، جو سي با ليسونسيال راح زعما يدي البركة. يعني ركزوا مليح مع هاد الشخصية باسكو كريستوف كولومبوس va jouer un rôle très important dans la diffusion de cette pathologie. اوكي مع البحارة ديالو. هنا كذلك كي جاو معديين هنا مع هنا الملك شارل يعني تشارل اللي هنا كان حن يعدي مع الجنود ديالو عبر روما. اوكي وهنايا زعما هنا الباب ولا البابا هو اللي كان زعما راح يدي منه لا بيرميسيون. هو ما حبش باسكو على بالو باللي الجنود ديروا في بالكم باللي الجنود الاوروبيين مش كما الجنود المسلمين، باسكو حنايا عندنا مبادئ. اوكي حنا عندنا مبادئ انه الانسان لا يعتدي على الاخرين، ما يعتديش على الملكيه تاع الاخرين، ما يقيسوا حتى ممتلكات. اوكي الحرمه تاع كلش. هنوما ما عندهمش الحرمه. اوكي ما عندهم دونك en fait ils sont monstrueux donc يروحوا يقلبوا في بعضهم ماهمش كيما نقولوا حنا ما يخافوش ربي في بعضهم. دونك سي بور سا دونك نشوفوا هنا لو رول تاع هاد لا باثولوجي. هنايا دي كومون ديراج جماجم فوالا. هنا تاع جماجم تاع لي عباد اللي كانوا مرض بهاد لا باثولوجي اللي رايحين نشوفوها من بعد واش هي لا باثولوجي الحكماء. حاولوا كيفاش كومون ديراج تكتشفوها شويه. اوكي فوالا هنايا شوفوا معايا مليح كيفاش تقيس فريمون توصل حتى للعظم فريمون. اوكي اون بليس نعطي لكم بتيت ريمارك. It's a venereal disease, c'est-à-dire maladie sexuellement transmissible. Voilà. Donc شوفوا هاد لا باثولوجي واش تقدر دير. اوكي the same هنايا through the paintings. شوفوا هنايا اللوحه هذه كيفاش تبين لو فيزاج تاع هاد الشخصيه ليسونسيال. اوكي فوالا. هنا تاني انواع من اللوحات اللي peuvent révéler cette pathologie or this venereal disease ou bien la maladie sexuellement transmissible. كما تشوفوا هنايا ça c'est le bébé qui zad déjà donc atteint de cette pathologie. هنايا ça c'est en fait هنا راهو فنان مشهور. اوكي باسكو اصلا هو سليل اصلا عائلته الوالد تاعو والام تاعو كانوا من عائلات فنيه عريقه. يعني ما نتذكرش الاسم لكن سي ان ارتيست très fameux. Voilà.
هنا كما راكم تشوفوا هنا كنت كونسونطريو مليح هنايا لاسبي تاعو سي با نورمال اوكي لاسبي سي با لا ميم شوز كو الانسان عادي كاين البعض اللي يقول لك زاد باسكو هاد ليماج غادي تلقاوها بزاف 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 في الانترنت اوكي بون هنا يقول لك بلي زاد بهاد لا باثولوجي باسكو سي اون باثولوجي كي ترانسميسيبل يعني تقدر تكون اذا كانت لا ماما اتنت بهاد لا باثولوجي هي تقدر تنبها البيبي اوكي فوالا وكاين اللي يقول لك مرض بها durant sa vie هنا سي لا ميم شوز اي the same thing اوكي نبداو نزيدو نشوفو اوكي هنايا دونك هاد لي 4 four paintings نزيدو نشوفو هنايا اللي درتها لكم ما درتها لكم في الانتروداكشن ولا في en fait في الاولى خلاص اوكي هنا كما راكم تشوفوا كانوا اللي مرض بها تلمون كاين تشبهات هاديه تاكل لهم يعني قلنا شفتوا لكن شفتوا توصل حتى للعظم دونك هناك تآكل il y a une lise que ce soit de la peau aussi que de l'os دونك كانوا يرتديو هاد comment dirais-je des masques voilà des masques في الفيزاج باش يغطيو هادوك لي مالفورماسيون باسكو دي مالفورماسيون يعني comment dirais-je يعني معيبه تشوهات خلقيه لهذه الانسان دونك يروحوا يخبيوها هاد لي ماسك اوكي تري بيان فوالا هذه تاع قبيله هنايا افيك اون ايماج بلو كلير شفتوا كيفاش يبداو يتشوهوا يبداو كيشغل هنا اونتر بارونتيز حبات بصح اون ميم طون راه يصرى ليس كاينه انفلاماسيون كاينه ناجون قاعد ياكل في هذاك لابو هذاك لي نير هذاك اوكي فوالا لا ميم شوز شوفوا كيفاش هنا دونك au niveau du visage هنا surtout في les lèvres شوفوا هنا سي لا فام هنا سي لو لا ميم شوز شوفوا هنايا في العينين هنايا في حواجبو هنا في اليدين et je vais vous montrer voilà c'est une image هذه قديمه ندير يبين لك كيف الرسام يقدر يصور فوالا شفتوا تاكل يوصل يعني فريمون شوفوا كيفاش الجلد كيف لا ليز فوالا c'est ce que je veux dire la lise la même chose même bon هنايا pour vous préciser الحكماء c'est que هنايا شوفوا les dents تاعو هنا نسميهم الاسنان المسننه اوكي باسكو فريمون شوفوا قلت لكم ركزوا تري تري بيان باسكو سا هنايا مثلا سي كونجينيتا سادير زادت معاه سي سور كو لا ماما تاعو كانت اتنت دو سيت باثولوجي شوفوا السنين هنا جامي مريتو بها باغ اكزومبل هاد لا نوسيون تلقاو بلي عنده سنين هكذا on dit que c'est la syphilis اوكي او الزهري اوكي او داء الزهري او الزهري ليس الزهري بوكو بلوس علاش باسكو هادوك لي تاش بلو روز اوكي هادوك لي تاش بيغمونتي اون روز اي زهري او يسميوه كذلك الحكماء داء السيلان سبحان الله من معجزات هذا داء السيلان انه العبد اللي مصاب به تلمون سي ينتقل عن طريق دونك سيكسوالمون ترانسميسيبل سي العلاقات المحرمه بوكو بليس واش يصرى لهم يوليو يسيلوا اوكي لي سيكريسيون يسيلوا يقول لك حتى ويلبسوا من الكوش يخرج هذاك الماء يعني ربي سبحانه شو كيفاه يفضح اوكي دونك سي بور سا جي مونسيوني سا تلقاو بون سا سي كونجينيتال شوفوا عينيهم خارجين تآكل سميهم سا سي كاركتيرستيك اون دي باثوغنومونيك اوكي سميهم هكذا الاطفال هذوما لقاو بلي سميهم دايرين بهذا الشكل اوكي هذا مثلا شوفوا وجهه كيفاش لي انورمال فوالا هنا سي لا ميم شوز هنا لي بينتين كيفاش يغطي في وجوههم باسكو ils sont vraiment mal formés et déformés en même temps voilà هنايا شوفوا هنايا حبيت نعطيكم كيفاش لي ديفيرون تيب دو ليزيون اللي يقدر يعطيها السيفيليس باسكو هنايا سي كو راهو وصل حتى كي هناك تآكل ليز سي لا فاز تيرسيير باسكو هنايا السيفيليس فيه 3 فاز فيه لا فاز primaire la phase secondaire et la phase tertiaire هنا la phase primaire اللي يبدا on dit l'attente وبعد ليك secondaire اللي يبداو فيه هاد لي تاش اوكي وبعد tertiaire اللي يروح يفسد خلاص il y a une déformation malformation des lises etc اوكي فوالا شفتوا هادو هما فوالا
كيفاش تشوفوا les taches et beaucoup plus كيفاش تعرفوهم في la paume des mains et la plante des pieds. Voilà. هنايا تاني شوفوا هنايا تصويره قديمه كيفاش فريمون زعما هنا يعطيكم لي كاركتيرستيك تاع السيفيليس او داء الزهري او داء السيلان. دونك فوالا شوفوا كيف لي بابول فوالا لي بابول لي بلاك au niveau des lèvres نلقاو دونك دي غونغليون اندوري. قلت لكم اي تصويره كونسونطري بيان الحكماء. اوكي vous devez concentrer. Voilà, il y a des ulcérations, chute des cheveux, ce que l'on appelle une alopécie partielle. Voilà. And the stages of syphilis, قلت لكم باللي كاين 3 stages ou la 3 phases, la phase primaire, la phase secondaire et la phase tertiaire. OK. هنا يبدا يسميوه الشنكر. OK. اللي هي جينيرالمون تكون جرحى والله يدخل من خلالها هاد لا بكتيري. OK. هنا جيني اوسي اللي حاب يدير سكرين كابتشر. OK. سكرين شوت لهاد l'image. OK مليحه على الكيف. OK هنا the first stage, the second and the third. هنا the second اللي كان شفيتو قلت لكم في la paume des pieds, la paume pardon des mains et la plante des pieds. تلقاو بزاف هنا راهو la phase secondaire كي يوصل يقيس les autres systèmes. Severe medical problems can affect the organs of the body. هنايا vraiment c'est grave. Donc voilà, il y a la bactérie, il y a Treponema pallidum, il y a c'est l'agent. هنا syphilis حكماء. Donc c'est bon, عرفتوا باللي مرة خلفتي تشوفوا هاد les images, c'est que c'est pas normal, c'est du syphilis. Donc la syphilis هي الحكماء. مش حابة نطول la vidéo, donc connu familièrement sous le nom de vérole, والله يسميوه grande vérole par opposition à la variole. Donc c'est une infection sexuellement transmissible contagieuse due à la bactérie Treponema pallidum au tréponème pâle. Elle se manifeste par un chancre, c'est-à-dire une ulcération, c'est-à-dire une porte d'entrée de cette bactérie initiale et par des atteintes viscérales, c'est-à-dire de toucher le système nerveux, le cœur, le foie, les poumons et nerveuse tardive. Je suis nerveuse beaucoup plus flouja. Ok, وين كاين بزاف الحزن العصبية. Certaines manifestations survenant plusieurs années après la contamination. L'évolution de la maladie se fait donc en stades successifs. Classiquement 3 aujourd'hui, différenciés entre stade précoce et tardif. Ok, parce que précoce, يعني نعالجوه les antibiotiques. Tardif, non. Tardif, يعني vraiment c'est plus difficile. بكري donc نعطيكم باك معلومة, c'est que parfois تلقاو des images قديمة يستخدموا le mercure أو الزئبق أو الزئبق. Ok, le mercure fut le remède plus récent de Tenner, même si son efficacité n'a jamais été démontrée. Mais كانوا يستخدموا le mercure الزئبق بزاف زعما العلاج تاع هذا المرض. Donc la joncosa, c'est une bactérie. Source de cette maladie se transmet par des rapports sexuellement protégés. Ok, par voie sanguine, transfusion par exemple. ولا usage de matériel souillé. اللي نقول لكم الحكماء ديما كيتعودوا لوبيتال ديما تستخدموا دي غون حتى يقولوا لكم ما ديروش ديروا لي غون. Ça c'est très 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 important. Ok, يعني pour la prévention de n'importe quelle pathologie. Et par voie transplacentaire, transplacentaire pendant la grossesse اللي كما شفنا كيما هاد l'image هاديه, c'est un enfant. Ok, اللي انتقل له هذا المرض par voie transplacentaire. Pendant la grossesse de la mère à l'enfant. La période d'incubation est de 3 semaines à 1 mois. تفرجوا معايا les vidéos, que ce soit هادو que ce soit les cours. كنت حكيت على l'incubation. قلت لكم باللي l'incubation هي هزوا القصة تاع par exemple le dentiste اللي ما لبسش les lunettes de protection. Donc طارلو الدم شوية في عينه par voie conjonctivale. طارلو في عينه تاع un patient qui n'est pas connu comme عنده hépatite B. Ok, hépatite virale B. Donc ينتقل له. L'incubation هي من دخول هذاك الفيروس لجسمه إلى بداية ظهور الأعراض. Très bien. Voilà, c'était un peu court. Ok, mais j'espère que تكونوا فهمتوا أو عرفتوا شنو donc هذا هو la syphilis كما. Ok, donc c'est ça la syphilis. Donc داء زهري كانوا يسميوه حتى الداء الفرنسي. قلت لكم باللي Christophe Columbus was parmi les causes.
تاع هاد الباثولوجي تقولوا لي الحكيمه كيفاش؟ باسكو يحكيو لانه بحثت بزاف ولقيت باللي يقال انه من بين الاسباب اللي خلات هاد المرض ينتشر انه ما كانش كاين اصلا في القاره الاوروبيه، لكن كريستوف كولومبوس كي راح يكتشف القاره الامريكيه راح بيان سور مع كيفاش نقولوا البحاره ديالو دخلوا لهذاك الاخر كما تعرفوا اونتر بارونتيز. راكم تعرفوا الانسان ما عندوش مبادئ البحاره الى اخره. دونك انتقل لهم لانه كانوا الهنود الحمر مرض عندهم هذا المرض اللي هو لا سيفيليس. دونك نقلوه للبحاره، والبحاره كي راحوا بيان سور نقلوه لي فام ديالهم. سا سو فوا باللي هنايا تقدروا تقولوا باللي سيتي لوم هو اللي ديفوزا هاد لا باثولوجي اترافيغ لوروب وهكذا دواليك. اوكي، سي كو دونك الاصل يقال انه الاصل الرئيسي لهذا السيفيليس او داء الزهري او داء السيلان من الهنود الحمر. بعد ما راح كريستوف كولومبوس لاكتشاف القاره، البحاره تاعو هزوه وبعثوه وداوه لاوروبا. اوكي، وبدا الساعه في فرنسا. اوكي، كان حتى انه كانوا يسميوه الداء الفرنسي، وثم انتشر عبر ما نقدرش نقولوا هما فتوحات وانما الاستيلاءات تاع الاوروبيين على بعضهم البعض. بون جيسبر كو سيتي ان بو موتيفون، سيتي ان بو نوفيل انفورماسيون بور فو الحكماء. اوكي دونك فوالا، دونك سي سا لا سيفيليس. ما تنساوش حكماء تدعموني بشير لايك اند سبسكرايب كمان. للمزيد ان شاء الله الحلقه القادمه كذلك راح نتكلموا على موضوع تخي كيف نقول نقدر نقولوا عليه خليه لكم مفاجاه للحلقه القادمه باذن الله تعالى. دمتم في امان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.